عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم درسنا هو les objectifs de la redistribution des revenus. مي كالعادة قبل ما نبداو لازمنا نفهمو الشابيتر على شنو هو يحكي باش نجمو نفهمو الدرس بالكدا، وباش نشوفو زيدا شنيا العلاقة اللي تربط بينو وبين الشابيتر الاول اللي هو الريبارتيسيون بريمير. دونك باش نرجع بيكم شوية للريبارتيسيون بريمير. قلنا الريبارتيسيون بريمير هي بالعربي معناها التوزيع الأولي. وش نقصدنا بها وقتها؟ قصدنا للعبيد اللي يشاركوا ديريكتومون في البرودكسيون ياخذوا دي ريفينو يتسميو ريفينو بريمير. من بعد لاحظنا اللي فما برشا عبيد ماهيش قاعدة تشارك في البرودكسيون، دونك ماهيش قاعدة تاخذ في دي ريفينو بريمير. شنو صار؟ فظهرت لي زينيغاليتي بين الاطراف هذوما. العبيد اللي تشارك في البرودكسيون عايشه ولابس عليها ومحققه الاكتفاء الذاتي واكسترا، والعبيد اللي ماهيش تشاركه في البرودكسيون ماهيش قادره حتى انها توفر الحاجيات الاساسيه نتاعها. دونك لهنا الدوله شنيا عملت ان ميكانيزم دو ريديستريبيسيون دي ريفينو، عملت إعادة توزيع المداخيل باش تصلح لي زينيغاليتي هذه اللي ظهرت وتعالج النقائص اللي سبتها الريبارتيسيون بريمير. كيف باش تعالج النقائص هذه؟ فما دي زاجون ايكونوميك يبعثوا للدولة ولي زورغانيزم دو سيكوريتي سوسيال بارتي من ريفينو بريمير نتاعهم. هالبارتي هذه اللي يبعثوها في الاخر تتوزع على لي ميناج كي اون بوزوان، تتوزع على عباد اللي مستحقينها. Les répartitions primaires et secondaires permettent de déterminer le revenu disponible. شمعناها؟ معناها التوزيع الأولي والتوزيع الثاني اللي يقصدوا توزيع سيكوندير هذاك يقصدوا به ريديستريبيسيون دي ريفينو. هذوم كالزوز يحددوا لنا لو ريفينو ديسپونيبل نتاعنا، معناها الدخل اللي باش يبقى لنا في الاخر. من الاخر الفلوس اللي باش نشدوهم في ايدنا بعد ما يقصولنا منهم وبعد ما يزيدونا عليهم. هاك المبلغ هذاك اللي باش يبقى لنا في الاخر نسميوه ريفينو ديسپونيبل. وان شاء الله الريفينو ديسپونيبل هذايا باش نقراوه في السيكسيون الثالثه نتاع الشابيتر. تو نبداو في الدرس نتاعنا اللي هو لي زوبجيكتيف دو لا ريديستريبيسيون دي ريفينو، اي الاهداف ولا اهداف اعاده توزيع المداخيل. دونك نبداو بالبارتي الاولى اللي هي لا بروتيكسيون سوسيال اي ريدكسيون دي زينيغاليتي. دونك في البارتي هذه لا ريديستريبيسيون فيز اسينسيالمون تهدف اساسا أول حاجة اللي هي assurer la couverture d'un ensemble de risques، معناها تضمن تغطية مجموعة المخاطر اللي نجم يتعرض لها لي ميناج، كيف مالادي، accident du travail، chômage، etc. باش تضمن الحكاية هذيا par le versement d'un revenu de remplacement، بالتعويضات كيف مثل l'indemnité, l'allocation du chômage، والا بار لا بريز اون شارج دي ديبونس، معناها الله لا يقدر كان واحد عمل اكسيدون لهنا الكنام تهتملو باللي سوا ميديكو نتاعو. الهدف الثاني واللي هي افير بينيفيسيي شاك ترافايور دون بونسيون دو ريتريت دورون سا فييس، معناها كل ترافايور تعطيه بونسيون دو ريتريت تقاعد دورون سا فييس في فترة الشيخوخة نتاعو. والهدف الثالث اللي هو أكوريجي لي زينيغاليتي دي ريفينو، أي إصلاح عدم المساواة بين المداخيل. وكيفاش باش تصلح لي زينيغاليتي هذيا؟ مثال موظف يخلص شوية الدخل متاعو ضعيف على الاخر، دونك لي كيس دو سيكوريتي سوسيال تحاول تزيدو تعطيه دي ريسورس سوبليمونتير باش ينجم يلبي الحاجيات الأساسية نتاعو. تو نمشيو للبارتي الثانية واللي هي لا بريز اون شارج دي سيرفيس كوليكتيف. دونك لهنا الدولة تعمل ولا تاخد دي بريليفمون اوبليغاتوار، ضريبة إلزامية على عباد
وعلى تاخو فيها باش توفر دي سيرفيس كوليكتيف غراتوي و كاسي غراتوي. كيف شنو هما لي سيرفيس كوليكتيف اللي باش توفرهم لنا؟ كيف ليكلاراج بوبليك الإضاءة، كيف لا سونتي، لا جوستيس، لا سيكوريتي، l'enseignement اكسيتيرا. هذوما كلهم دي سيرفيس كوليكتيف توفرهم لنا الدولة من خلال لي بريليفمون اوبليغاتوار اللي تقوم بهم. ولهنا نكونوا وصلنا كملنا مع بعضنا الدرس متاع لي زوبجيكتيف دو لا ريديستريبيوشن دي ريفينو. وكالعادة كان عجبكم الفيديو تنساوش تعملوا جيم وبارتاج وبرشا برشا برشا كومنتاريات باش تشجعوني باش نكمل معاكم. تنقولكم باي باي وشهية طيبة.